بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ومرحبا بكم وعلى سلامتكم الزينات في هاد la vidéo جديده، فيديو اللي راح نشوفوا فيها cosmétique تاع العروس ولا ال cosmétique اللي لازم يكون عند العروس. راح يكونوا زوج تاع الاجزاء toujours في سلسلة جهاز العروس. هذا الجزء الاول، راح يكون فيه جزء اخر ان شاء الله اللي نهضروا فيه تاني يعني على مستلزمات العروس، toujours نهضروا على ال trousseau. الحاجة الاولى اللي راح نبدو بها هي العناية بالوجه. donc جيبي ورقة وستيلو ولا جيبي هذاك ال cahier اللي راكي ديري فيه ال trousseau تاعك وبداي ال cosmétique، ديري page سميها cosmétique. راح نهضروا فيها un peu partout على كامل واش راح تحتاجيه ولا واش تدي معاك. bon، الحاجة الاولى كما قلنا هي العناية بالوجه، من تنحي ال moustache، من تنحي الكحال، من تنحي بزاف صوالح. عندنا هاد les patchs d'épilation، كنت هدرت عليهم déjà في فيديو سابق، اللي ما شافتش la vidéo تروح تشوفها. الفيديو تاع كيفاش تبقى la chambre تاعي ريحتها نقية 24 ساعه. كنت قلت لكم عليهم باللي شريتهم، ينحوا بهم المايو. هما كاين لي spécial ال moustache، ينحوا بهم الشعر، mais انا غلطت ورفدت هادوك. المهم كي تشوفوا la vidéo راح تعرفوا. Donc الحاجة الثانية اللي راح تكون عندكم هي ال gel nettoyant. bon، انا من النوع اللي عندهم بشره حساسه، donc اي حاجة نغسل بها دير لي الحب في وجهي، mais هاد le gel تاع ارفيا مصنوع بال aloe vera حاجة شابه بزاف بزاف وفادني vraiment، ننصحكم به surtout الناس اللي عندهم بشره جد حساسه. الحاجة الزوجة عندنا l'eau de rose، هذا جاي moussant كيما راكم تشوفوا يرغون، وفيه هذيك la brosse تاني تحكي بيه، ما شاء الله يمدلك نضاره. هذا surtout كي ندير المكياج بزاف نستعمله، كي يكون وجهي معمر مكياج ندير به يعاونني. كاين هذا le gel تاع Neutrogena، الصراحة هذا ضياعه الدراهم باطل، malgré شحال من وحده شكراته لي، mais ما كان ما خرجش عليا. bon، بعد ما الحاجة الثالثة راح تكون عندك brosse اللي تحكي بها الوجه تاعك. كاين بزاف formes تاع les brosses، كاين هادي، كاين هادوك تاع 10 mille، 15 mille، على حساب الميزانية تاعك. المهم ادي brosse معاك اللي تحكي بها وجهك، spécial لوجهك. ادي un masque كيما هذا تاع ايسيما مصنوع بالنعناع والثلج، نستعملو خطره في بوزمن ماشي دايما، mais حاجة شابه يعني يخرج عليا ينحي لي كامل هادوك les impuretés et tout. كاين تاني هاد النوع تاع les masques، bon ما عندهمش efficacité كبيرة، mais تقدري من داك لداك هكا تبغي تروبوزي بيه، تبغي حاجه. انا هادو beaucoup plus la relaxation كي هما كي هادوك الشرائط تاع تنظيف الانف. وكاين هذا الجل هذاك تاع الصبار اللي راكم تشوفوا فيه مع هاد ال vitamine E، شريتهم برك على جال الوصفات les remèdes اللي نديرهم. كاين هذا l'eau de rose جاي huileux مزيت، هذا vraiment ننصحكم به parce que سييتو بزاف شباب، ديري به ماساج لوجهك الله يبارك. كاينه هذه الزبدة الملكية تاع اغفيا، هذه شريتها على جال les cernes، شكروها لي ونصحوني بيها بزاف بنات، الناس اللي جربتها من قبل، وزدت قريت عليها كي شغل وشفتها، والصراحة كان عندها نتيجة، vraiment عطاتني نتيجة ونقصت لي من les cernes اللي عندي. كاين هذا Lancôme تاني، هذا surtout الناس اللي عندهم les poches ولا les sacs في عينيهم، كاين الناس اللي يجو عندهم les poches. هذا Lancôme surtout اذا جبتوه من الخارج يعني كان original، حاجة راح تفيدكم بزاف. بعد ما كملنا مع الوجه راح ننتقلوا للسنان. اضعف في الايمان راح تدي معاك brosse à dents، dentifrice. هذه كاع كي ما عندكش، كاع كي انتي الميزانية تاعك ماهيش مخرجات كلها، ما كيش متكاكي لهاد الحوايج. الحاجة الثانية اللي ما تنسيهاش هي les cotons-tiges. تاني ما لازمش تنسيهم عفوا. وحاجه ثالثة اللي هي lingettes، تاني ما تنسيهاش، مركيها عندك. ننتقلوا للمكياج، وين تباني الله الله عليك وتمدي الصورة الرائعة عليك. المكياج كنت قلت لكم في فيديو سابق ان اللي ما عندهاش مع المكياج ولا ما تحبش المكياج ولا ما تعرفش دير، ما كان له تكثري على روحك ومن بعد تدي هذوك الكركبات، ومن بعد ما تلقي وين ديريهم، ما تلقي يعني حتى كي شغل تكثري على روحك خرده باطل. donc راح تدي غير الاساسيات. donc ديري لنا page واحدة اخرى سميها لنا مكياج، وبداي. الحاجة الاولى anti-solaire، واللي la peau تاعها مليحة ما كان له تديها يا اختي، وكل وحده تدي اللي موالفه ديرها، اللي موالفه تستعملها. ماشي تقولي لا لا راني عروس نروح ندي وحده غالية، قادرة هذيك الغالية ما تخرجش عليك. ادي حاجة اللي موالفه ديريها، واللي ماهيش موالفه ديرها ولا ما عندها حتى حاجة معاها و la peau تاعها مليحة ما كان له تاني تشريها. تدي crème hydratante، انا la crème hydratante نحبها كي هي كي ال primer هكا باش تبروتيجي لك الوجه تاعك من المكياج. donc ادي تاني، ما راهمش غاليين بزاف les crèmes hydratantes، وراهم معجب عند ال pharmacie وعند ال cosmétique. الحاجة الثالثة هي مورد الخدود، هذا ماشي حاجة اساسية بصح والله العروسة نقولها حاجة اساسية، غير شوفي كي ديري وشريه، هو ماشي غالي، يبدا من 10 mille وطلع، les prix تاوعو معقولين. كاين عند ال cosmétique وكاين عند العشاب ولا العطار، تلقوا عندهم هادو مورد الخدود. كي تhydrater الوجه تاعك ديريه هو باش هكا كاع يروح ال fard à joues ولا تتعبي ولا حاجة، donc يبقاو الخديدات تاوعك حمرين، au moins تمدي واحد النضارة للوجه، surtout اليامات الاولى تاع العرس تاعك. عندنا تاني démaquillant، كاين تاني هو من 10 mille وطلع، كل وحده تشري على حساب مقدور تاعها. زيدي fond de teint اللي موالفه تخرج عليك واللي يعني يكون التغطية تاعها كاملة، parce que راكي عروسه لازم لك حاجة شابه. تشري معاها beauty blender، كاينه الكبيرة هذيك اللي نديرو بها، وكاين هاد الصغار تاني اللي نديرو بهم ال concealer، نديرو بهم ال contour وال bronzer. donc ال palette باش تشوفوا باللي في عرسي وشريت هذه صغيرة، parce que حاجة الاولى ما عنديش مع المكياج، ماشي من محبي المكياج، وتاني برك هادو les couleurs اللي نحبهم، على هكا شريت هاد الصغيرة برك. جبت لها les pinceaux باش ندير بيهم fard à paupières، وكاين ال concealer هذا ماشي مقنعني، باغية باش نزيد واحد اخرين parce que عندي problème تاع les cernes. تزيدي تدي fard à joues معاك بيه ب la brosse تاعه، ال fard à joues لازم تكون حاجة تاع عروسه شوية ثقيلة، وزيدي حاجة خفيفة معاك تاع مين داك تاع كل يوم ديريها ولا كنتي خدامه تخرجي et tout. وكاين ال highlighter تاني ضروري لازم تشريه، parce que يمد هذيك الاضاءة للوجه وينورك شوية. من بعد نجو les rouges à lèvres، les rouges à lèvres عجب، ديري تاني la couleur اللي موالفه ديريها وتجيك شابه. وشوفي حاجة خفيفة par exemple كيما هذا، استغليته très très bien انايا، la couleur تاعو كلير ويندير كل يوم، جا assorti مع هذاك ال fard à joues اللي كاين. هادو زوج مع ال rosule وهاي فريت. كيما قلت لكم les couleurs راهم معجب، شوفي الحاجة اللي راهي tendance واللي وراهم تاني من 20 mille، 25 mille وطلع حتى ل 3000، 4000 دينار واصلين. وكاين هادو تاني lips gloss اللي يديروا اضاءه تاع les lèvres، وكاين les crayons هذاك الابيض تاع العيون تاني، هذاك بزاف شباب وتستعمليه يوسع لك العين تاعك، surtout الناس اللي عينيهم صغار. وال rosule bien sûr ما ننساوهش. بعد ما كملنا مع الوجه راح ننتقلوا لليدين. الحاجة الاولى راح تدي crème hydratante la main تاعك، هادي تاع زوغا، شوفوا دايرة غير 20 mille، la marque زوغا. وكاينه هادي bon تشد لك واش نقول لك بالك قريب 6 mois، ولو كان داومي عليها هي شادت لك، parce que راح تستعمليها وحدك، ما كاش اختك هذيك اللي موالفه تالبك وتدي لك صوالحك. المهم لازم لك crème hydratante، هذه ننصحكم بها parce que ريحتها شابه كيما قلت لكم وعندها efficacité. ورخيصه ماشي غالية. راح تسحقي تاني les vernis، شري واش موالفه ديري مع dissolvant bien sûr parce que راح تصلي et tout. ننتقلوا للعنايه بالاقدام. toujours هادي la marque Zorache، كنت شريت تاع اليدين وشريت تاني عليهم تاع الرجلين غير 15 mille. راني نحيت l'étiquette تاعها code-barres، donc شريتها غير 15 mille، ماشي غاليه. وتاني هي فيها ريحه شابه، كي ديريها ريحتها شابه. ونسحقوا les vernis و dissolvant تاني. بعد ما كملنا مع رجلينا ننتقلوا حاجة واحدة اخرى اللي هي les aisselles، الابيطين. تسحقي stick، تسحقي déodorant وتسحقي talc. Bon، stick راه au choix، كاين اللي يبغوه كاين اللي لا، و déodorant تاني كاين اللي تبغي تستعمله كاين اللي لا. انا les déodorants كاع جابوهم لي cadeau، ما شريتهمش وما نحبهمش. نحب ندير stick، نحب ندير هذه سبراي تاع ال corps parce que تبقى الريحة تاعها بزاف شابه. هما شوية غاليين بصح تبقى ريحتهم. والطالك نحبو على حاجة تاع عرق ولا يعني كي تخرجي برا، surtout moment تاع الصيف. ننتقلوا للحاجة الثانية اللي هي اهم اهم اهم، اللي هي المنطقة الحساسه، la zone intime. كاين هذه la crème تاع Isis Pharma، شوية غاليه، وقيله واحد 400 mille دايره. ها هي تخارج، oui، 395، قريب 400 mille. شريتها ما عند la pharmacie. تاني هي كنت شفتها في فيديو هضروا عليها بزاف بزاف، وكي سيتها ما ندمتش عليها. يعني تساعدك في يعني ت éclaircir la zone intime شويه. Bon، ما غاديش تبياضي تبياضي حتى لتم، بصح كيما قلت لكم بصح راح تنقص عليك شويه. وما كان له تعقدوا يعني من هذيك تاع راني كحلة وراهي je sais pas، parce que كامل البنات كيما هكا، la majorité تاع البنات كامل كيما هكا ويسوفريو يعني من هذه النقطه. ماشي هي الحاجة اللي راح تكون يعني حاجة تعرقل لك في حياتك. Donc تسحقي تاني حاجة باش نعطرو بها كيما مسك الطهاره. La majorité تاع البنات قاع يدو مسك الطهاره، وحتى انا ننصحكم به، يعني تشروه. كاين اللي يبيعوا هذوك الريحة اللي تعمريتو، تلقوا عندهم وتشروه. بلا ما ننسو الفوط، بلا ما ننسو راه فاتت déjà la photo ودوك تزيد تفوت. هادو يعني الاساسيات اللي راح تدوهم. انتظروني في جزء واحد اخر ان شاء الله، parce que ما حبيتش نطول عليكم، وان شاء الله ما نكونش كنت ثقيلة عليكم. اللي مازال ما دارتش abonner ت abonner وتفعل الجرس باش هكا كل ما نحط فيديو جديد يوصلها. اللي حبت تستفسر على كاش موضوع ولا يعني اي استفسار، مرحبا بكم، سواء تخلوا لي فيسبوك تاعي ولا تخلوها في commentaire. وان شاء الله مع الوقت راح نشوفوا وصفات طبيعية اللي نديروهم في الدار لعدة مناطق في الجسم تاعنا باش تكوني عروسه وتكوني انيقه بشكل دائم. ان شاء الله نكون فدتكم. خليكم بخير ونلقاكم بخير في فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو لي في رواحتكم والسلام.